السلام عليكم احبائي، اذكروا الله الا بذكر الله تطمئن القلوب. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. مرحبا بكم في قناتي سهيل بنيه مع ساره. اليوم البنات جبت لكم بطاطا في الكوشة. يا شا غادي نقول لكم، بلا ما تضلي تقلي، تجي فيها واحد البنه بواحد التتبيله يا ولا اروع، تجي طايبه كما كنتو تشوفوا راها تتفتت. غادي نقول لكم شيرات، اذا عندك بطاطا جيبيها وارواحي هنا. كما كنتو تشوفوا حبيباتي عندي كمية تاع بطاطا، شوفوا نتوما على حسب افراد العائلة، انا يبغوها بزاف علاه نكثر لهم. انا زعما جبت بغيت نقطعها ونوري لكم الشيرات، انا نبغي نخدمها هكا بيديا. تقطعيها انت شوية غليظة، ما ترقيهاش هاك شغل غادي تقليها ولا غلظيها كما كتشوفي حبيبتي. هنا راني ندير الحجم تاعها هكا يكون غليظ كما شفتوا حبيباتي. وبغيت نشكركم بزاف بزاف على هذوك التعليقات الشابين. شوفوا راني نوري لكم كيجي الحجم تاعها. بغيت نشكركم بزاف على هذوك التعليقات الشابين اللي يردوا الروح. شكرا للاخوات اللي هم يبارطاجوا لي القناة تاعي، نقول لكم ربي يحفظكم ويخليكم ليا يا اعز الناس. ما تنساوش ديروا لنا البصمة وتكثروا لنا من التعليقات. هنا من بعد ما قطعتها كما راكم تشوفوا شا غادي ندير، هنا جبت هكا حاجة كبيرة يا حبيبتي، جيبي كسعه هكا تكون كبيرة. انا حسيت حبه غادي نعاود نحلها كيما شفتوا. ايا جبت الكسعه وشا غادي ندير فيها، غادي ندير فيها الزعتر. حكمي حبيبتي الزعتر هكا بيديك وغادي تحكي فيه كيما هكا، ها يعطيها واحد البنه شابه شابه. هيا ديروا لنا بصمة وخلونا les commentaires شابين وبارطاجوا لنا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم باش العائلة تاعنا تكبر فضل ربي سبحانه وفضلكم. شا غادي ندير، ندير فصوص تاع الثوم. تبغي الثوم، شوفي ما عندكش ثوم fraîche تقدري ديري ثوم غبرة، يعني عفوا اللي ما يبغوش ثوم fraîche يديروا ثوم غبرة. شوفوا شا درت تاني، درت شوية تاع قزبر كنت طحنات هذوك نحطها لكم في روتين. شي درت شي تدابير شابين، درتها مع الثوم ودسيتها في المجمد، وشوية تاع معدنوس تاني كنت طحنتها غاية في ال hachoir. انت ما عندكش ديري مجفف. هنا عندي التابل تاع بطاطا راهي يتباع متواجد عند اللي يبيع les épices. درت شوية تاع سكين جبير كما تشوفي حبيبتي، شوية تاع كركم. وبغيت نقول لكم حبيباتي اللي تبغي دير حرور دير هاي غالياتي كما راكم تشوفوا. هنايا درت شوية تاع كركم، قلت لكم هذا ما درت، شوية تاع كركم، شوية تاع سكين جبير كيما شفتوا غالياتي، وشوية رشه تاع كمون. هاي بغيت ديري حرور ديري حرور. درت تاني كمية تاع زيت كيما راكم تشوفوا، واحد يقول 3 مغارف تاع زيت، هذا ما كاين غير 3 مغارف تاع زيت. اي هنا شنو غادي نديرو، ما تنسيش الملح، ديري الملح. هايا هنا بديت خلطي هكا بيديك. شوفي هنا راني خلطت، نحاول ندخل كاع هذيك التتبيله اللي درتها. من الاحسن ديريها انت من قبل وخليها تتشرب شوية. هاي ما تنسوش الكركم. هنا شي جبت plat تاعي اللي غادي ندير فيه. انا شوفوا لضيق الوقت شا غادي نقول لكم، يعني كنت مقلقة. ايا الشيره درت papier aluminium وعاود درت papier cuisson هايا، وحطيتهم كيما هكا كيما تشوفوا. غادي نحلهم بهذه الطريقة باش ما تاخذليش وقت كبير في الطياب. انت لا ما كيش مقلقة وكاع حبيبتي، ايا ديري papier cuisson هاي حبيبتي وديريها طيب صاي، زعما تشد لك شوية في الطياب بصح الطيب. شوفوا واحد البنه تجي فيها ما شاء الله. انا لضيق الوقت دائما كي بغيها الزوج تاعي يقول لي خمل المقليه وكاع ديريها لي، ايا الشيره نوض direct نديرها له، ندير papier aluminium وندير papier cuisson كيما راكم تشوفوا حبيباتي. ايوا نبلع هذا ما كان، وندخلها في الكوشة وطيب على غردها يا البنات. شوفوا والله صدقوني كي تشوفوها نتوما كي تحلوا papier aluminium تاعكم تقلعوا papier cuisson، كي تشوفوها طابت هكا تلمسوها يا صاي، قلعوهم قلعوا غير فوق يعني هكا قطعوه وخلوها تحمر من الفوق، صاي تجي جاهزة. عفوا تولي جاهزة وتجي بنينه. قلت لكم تتفتت دوك تشوفوا الصدق والمصداقيه، هي وتجي بنينه على تاع المقليه البنات. surtout كي درنا لها هذا التتبيله، ترافقيها بغيتي مع مايونيز، ترافقيها مع صلصه الجبن. انا درت لها الصلصه كما راكم تشوفوا غالياتي. وهنا راني نحل لكم فيها شوفت كي جات دايرة. هيا سيها شهر كي تقاري 13 راك ها نوضي، ما عندكش راهي بيحرت لك في العشاء ولا نوضي ديري هذه وجديها بالخوف لوليداتك وفرحي داك الزوج. هايا كما راكم تشوفوا. وشيرات ما تنساوناش البصمة وال partage الله يخليكم باش تعمل فائدة والقناة تاعنا تكبر بفضل ربي سبحانه وفضلكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله.